الداتا ريبريزنتيشن. نقصد ايه بالريبريزنتيشن للداتا؟ يعني ازاي احط فورمات للداتا بتاعتي اقدر اشتغل عليه واعمل اناليسيس. طيب تمام، زي ايه؟ زي الداتا بتاعت الموظفين اللي اتعرفنا عليها قبل كده، معايا الامبلويي، البوزيشن، الليفل، السالري، السوبرفيجن. عايز اعمل اناليسيس على الداتا دي، فلازم في الاول اعرف ازاي اعمل لهم ريبريزنتيشن من ناحيه البايثون بما ان هو التول اللي هنستخدمها في الاناليسيس، ومن ناحيه الماثماتكس. يعني الداتا دي شكلها الرياضي هيكون ايه؟ هنقول ان احنا عاوزين شكلها يكون وان كوليكشن. يعني ايه وان كوليكشن؟ يعني كل الداتا دي في مكان واحد، مش عايز اتعامل مع فاريبل لوحده او فيتشر لوحدها اسمها بوزيشن، وفاريبل تاني اسمه ليفل، فاريبل تالت اسمه سالري، وهكذا. انا عايزهم كلهم يكونوا في وان كوليكشن. والوان كوليكشن من ناحيه الرياضه على طول تفكيرنا بيروح ناحيه الماتريكس. نقصد ايه بالماتريكس؟ الماتريكس بيكون شكلها كده من الناحيه الرياضيه عباره عن روز، كولومز، صفوف واعمده، مجموعه من الارقام متجمعين في مكان واحد بالشكل ده. هتقولي تمام، بس انا بيبقى عندي هنا حاجات كاتيجوريكال. هقول لك مفيش مشكله، الكاتيجوري ده ممكن بعد كده نحوله لارقام باشكال مختلفه، لكن شكل الماتريكس بيحقق لي الهدف بتاعي ان انا يكون معايا وان كوليكشن فيها الداتا بتاعتي كلها. طيب جميل، ده من ناحيه الماثماتكس هنمثل الداتا بتاعتنا بماتريكس. من ناحيه البايثون الموضوع هيكون شكله ايه؟ هنقول ان احنا عايزين نمثل الماتريكس بتاعتنا جوه البايثون. ممكن تفكر ان مجموعه الارقام دي امثلها بليست اوف ليستس او ديكشنري او ايا كان من داتا ستراكشرز اللي عندي في البايثون، لكن كلها هتكون حلول مش efficient. هتلاقي عشان تعرف تعمل اناليسيز او اي اوبريشنز الموضوع هيكون صعب، وده هيوضح اكتر لما نيجي نشرح كودينج ان البيلت ان داتا ستراكشرز اللي موجوده في البايثون مش هتكون efficient ان هي تريبريزنت الماتريكس. طيب عايز اريبريزنت الماتريكس، محتاج اعمل داتا ستراكشر جديده هنسميها array. والاري بالنسبه لي هتبقى في البايثون هي اللي بتمثل الماتريكس في الماثماتكس. طبعا هي مش بيلت ان داتا ستراكشر في البايثون، فاحنا بنجيبها من مكتبه اسمها نمباي. تمام، لحد دلوقتي احنا كده هنحتاج مكتبه نمباي عشان نimporт منها الداتا ستراكشر الجديده او الكلاس الجديد اللي اسمه array اللي بيمثل الماتريكس اللي موجوده في الرياضه. عندي مشكله بسيطه بس في الاري او الماتريكس، ان انا عندي روز وكولومز الاندكسنج بتاعهم بيكون بالارقام. يعني بقول الصف الاولاني، الصف الثاني، العمود الاولاني، العمود الثاني. كل صف من دول على الداتا بتاعتي هيمثل موظف، وكل كولوم هيمثل فيتشر من الفيتشرز اللي بتوصف الموظفين. لكن وانا بعمل اناليسيز من الافضل ان انا يكون عندي كل فيتشر ليها مسمى، ما تبقاش بالارقام. يبقى عندي فيتشر اسمها بوزيشن، فانا بعمل اناليسيس على البوزيشن، بعمل اناليسيس على الليفل. يعني كل كولوم بالنيم بتاعه مش باندكسنج. بالاضافه ان انا عايز يكون عندي شويه فانكشنز تساعدني في الاناليسيز، ومن هنا ظهرت داتا ستراكشر جديده اسمها الداتا فريم. والداتا فريم رجعتني لشكل التيبل بتاعي بالتسميه بتاعه الكولومز، واضافت لي شويه فانكشنز تساعدني في الاناليسيس. وطبعا هي مش بيلت ان في البايثون، فجت من مكتبه اسمها بانداس، وبانداس هي اللي هيقوم عليها كل البايثون داتا اناليسيس تقريبا. اكيد في مكتبات تانية اقدر اعمل بيها داتا اناليسيس باستخدام البايثون، لكن بانداس هي الاشهر والاكثر استخداما. فكل البايثون داتا اناليسيس اللي جاي هيكون قايم على البانداس. نقطه اخيره انك تخلي بالك ان بما ان احنا عملنا ماثماتيكال ريبريزنتيشن باستخدام الماتريكس، فانا لازم اكون عارف ايه الاوبريشنز اللي اقدر اعملها على الماتريكس، وده اللي هيساعدني في اللينير الجبرا. ولما اعمل لودنج للداتا بالبانداس وعايز اعمل اناليسيس، مش هقدر اعمل اناليسيس من غير الستاتستكس. تمام، يا رب تكون الرؤيه دي وضحت. وخلينا نلخص الموضوع كالتالي: ان انا عايز اعمل بايثون داتا اناليسيس، فانا معايا التيبل انا هعمل له لودنج بداتا ستراكشر اسمها داتا فريم، والداتا فريم دي موجوده في بانداس، وهي مبنيه اصلا على الاري اللي موجوده في النمباي. فبكده بقدر امثل الداتا بتاعتي تمهيدا للاناليسيس على الداتا.